عمي ميمون عندك زوج قهاوي اتاي crème croissant كاس ماء. قول لهم الماء راه مقطوع صاحبي، بدلهم بال jus. انت راك باغي نخلصك بالماء ولا كيفاه؟ ولا راك باغي بعد حوزك؟ قرارات 500 فيها. روح للحومة ديالنا. مرحبا بكم، مرحبا بكم. في قهوة ميمونة قعدنا. مخلوق قدومين. قهوة واتاي من عندنا. يا خويا ما نسبوش قهوة في ال gobelet، عندنا الكيس. كاينش قهوة بلا قهوة، يعني ما بقاتش قهوة هذه. حمدان هو باغي نباتوا هنا ولا كيفاه؟ لا قال عمي ميمون نقسم روحي. مختار حمل الماشينه ومسح لنا الطوابل قدامنا يصدموا علينا المشتريه. هاك عمي ميمون نخلص، عندي زوج قهاوي زوج اتاي crème croissant حبه كرواسون. قهوة ميمونة ديالنا. بصح كريدي والو. يا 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 يا. Où c'est bon, je me souviens d'avoir été berger. Où j'ai alors de mes yeux cette longue patience. Je فلاح qui regarde ses mains incassables. Mon histoire de pays où naîtra l'orange, oui. الله الله الله. الموال تاعك باين بلي من الشرق. جبتها. يا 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 la référence معروفة خويا. صح اخونا تاع الغرب كيفاه؟ وقتها زينة البنايات والجبل هوارية راكبة في كنيش. صحتكم ولادي، راكم رجلينا. الله يسلمك عمي ميمون. الشربة هي والشطيحة ما عندنا ما نحضروا. عمي ميمون الله يثبت الاجر، فطرنا كما يحب الخاطر، بعدنا على عائلتنا صبحنا هنا. شو ولادي، هذا رمضان، الانسان لقى l'occasion باه يدير الخير ما يخليهاش تروح. داير اجر كبير عمي ميمون، طابله toutes options. ولادي لا غدوه ما عندكمش تفطروا ولا مرحبا بكم. الله يسلمك عمي ميمون، حنا غدوه لازم نحكموا الطريق. تقول خالتي وردية كثر خيرها. صحتكم ولادي. الله يسلمك. سمحوا لي. عقل على خالتي وردية. قلت لهم خالتي. ديرها في الفيسبوك، ديرها les amis. من بعد نهضر معاك. ليلى ودوك نبقاو نستناو هكذا. كحب تفطر قبل ما يأذن. هاو قريب يأذن مع الفطور، ما كاش طمور، لازم نطيحو سوا سوا. ماما وجدت الشلاضه. صح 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 صح. ليلى بالك البورك تاعي يهبط لتحت. ميمون مازال راقد، نوض الشريبه راهي واجدة والناس تستنى لتحت. أذن. مزية سمعتكم كي كنتو تحكوا عليها في la gare وجيت معاكم ولا راني راطيت. كي تذوقها رجع لي بالخبر ولا واش قلت؟ شوف امني كنا شادين الطريق على جالها قعدنا. شهدوني ان شاء الله ما سقيناش باطل. لا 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 يا ودي لا لا. واش المخ؟ سريره وراه غادي يأذن. هنا ما غلط، هنا عنده الحق المخ. سمحوا لي نجاح. OK المخ صح. جاب لي ربي غير تكبر شوف المرميطه ما تكفيش. كبر المرميطه؟ راك مريض ولا مالك؟ ما راك تشوف؟ عينك وين راحوا عينك؟ واش حبيتني ندير؟ نحاوزهم. وانا اش باغي ندير انا؟ انا ماذا بيا صاحبي؟ ماذا بيا ندير مطعم الرحمة هكا كاع الناس تاكل، بصح مانيش واصل، مانيش واجد صاحبي. ودحوم واش راه يدير هنا؟ دحومك راح للدار وما يفطر. Normalement. ولا الهضرة خرجت. خالتك وردية تعرف دير الشوربة. صح. يا درا عمي ميمون واش راكو دايرين اليوم؟ لا انت راك صايم انت. عمي ميمون ان شاء الله برك نكونوا ما تقناش عليك. لا ولدي لا، رانا نهضروا على الماتش تاع السهرة. الزبير هو اللي قالنا. ايوا. طريق كامل، طريق كامل وهو يشكر. واحد ما ينكرش الخير. عمي ميمون يا اخي انت قلت لنا بقاو. يا درت لك خاطرك. انا قلتها لك ولدي هذه. عمي ميمون عندك la mémoire. عمي ميمون راك قال وراه الحليب وراه الدقله وراه الشامية، راكم كلهم محطوطين. هنا عنده الحق عمي ميمون، هنا عنده الحق. شو ولادي غادي نطلع للدار ونعاود نولي. اروح. عمي ميمون كثرنا برك شوية بوراك كيما تاع البارح. هي. هاي الجماعة كبرت شوية. راك تعقل غاية ولدي، بوراك تاع البارح. تاع البارح. صح. شوف معلش انا ما دنيش في الحساب، قول برك لخالتي. باهي حط البوراك. نسيبي الماكلة غير زيد تنقص فيه الطابله، كل شوية يهبط لتحت. اللحم الحلو تسوبريما، البوراك حبه حبه، وزيد بالبطاطا. أنا كبرتك القدرة، فهمهم شوية، بزاف علينا. وانا علاه؟ la faute فيا ولا الشوربة اللي درتيها بنينه؟ ها؟ يا كاع الناس سمعت بها. هاتي. سيبتي هاي نوريك واحد العبسه، الشوربة نحلها كاع الفريك وكثري لهم من الملح، بالك توشي الشوربة تاعنا. هذا واش بقى؟ باهي بوراك راني حاسبه. يا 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 هاي ستة ربوعية. شوربة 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 شوربة. مش عليك مش عليك مش عليك مش عليك. اش كاش تكفينا اليوم هذه يا عمي ميمون؟ كيف ما تكفيناش هذه؟ ها؟ يا حنا تيتانيك يغرق اصاحبي. انا نسيت باش نقول لك هذا ال service الاول برك، لازم اللي كيديوه ليه ليه وريغليو table service deuxième. مازال باقي service زوج ثاني. مازال. قول لي العيد وين تيطيح؟ اسمعنا ان شاء الله ونعيدو. ها قول لي تسمى نروحو نديرو باش ضو تاع شوربة. صح فطوركم سي ميمون. تحتاج كود ما راني هنا نعاونك فيهم. يا سليمان جارك دير هنا صاحبي، ها؟ normalement راك في دارك تفطر صاحبي. هو يعني انا تهاوشت مع المخلوقه تاعي يعني 10 دقائق قبل الفطور. في الحقيقة هي عندها الحق، mais انا خديت قرار النيف ولا الشوربة ورميتها المرميطه. يا سليمان كان انا بان لك، ها؟ ما راكش تشوف في الحالة اللي رانا فيها، ها ما تقلقش تاني يا صاحبي، وخليت روحك حتى فطرت ودابست معاها، ها؟ وراح عندك الوقت، راه عندك الوقت من الفطور حتى للسحور، وتدابز معاها وتشرب شوية قهوة، عاود دابز معاها تاكل شوية شامية، عاود دابز معاها وتفرج تلفزيون، عاود دابز معاها، ولا من الفطور حتى للسحور دابز معاها حتى تكره. ايوا هاك سي سليمان صح فطورك. قول لي هذه بالدجاج ولا باللحم؟ يا سليمان ظروف ما تنعش الشيطان، ها؟ اذا عندك السوفل هود فوندو وانت وزهرك. هي غادي نطلع نجيب شوية خبز ونجي. روح روح. ماما لو كان غير خليتنا شوية شربه نتقاسموها، ودوكا واش ناكلو؟ هاو كاين شوية خبز وحبيبه بيض نقليهم ونسكتو. بيض بيض في رمضان، واش حبيتيني ندير؟ بنتي اعطيني هذاك الخبز، اعطيني. شو قلتي؟ واش بك يا ميمون؟ هذا واش بقى للسحور؟ تزيد تحبطو تاني؟ واش من سحور؟ رانا هنا بالغاشي، هذا deuxième service. بنتي نوضي اعطيني هذاك الخبز. خيري تربحي حسنه ولا صبعه؟ خوفي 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 خوفي. الباهي وراه؟ باهي زعف راح يفطر في دارهم. هذا الزهر. يا جماعة ما تقلقوش، تكفينا كاع ان شاء الله، ما تقلقوش. صح فطورك عمو. يا صاحبي شربة حافية، واحد سامح في دارو ما درتلوش قيمة même pas. لا تفطر صح فطورك خويا. روح. صح فطورك عمو. هيا لينا جماعة، هيا لينا جماعة، هيا لينا. النهار الاول شوربة، الجواز، لحم حلو، شلاطه والبوراك، ومن بعد بوراكين للراس. واليوم ما كان والو. هيا حق اخويا هيا. يا رانا في عصر التطور، الانترنت، بورتابلات، ثم عاد في شريرة حافية. لو الناس راه تفطر الحوت. شوف، وانت تاكلها ولا هي تاكلك؟ غير تفطر روح. صح فطورك خويا. باهي. باهي اش راك دير هنا؟ حقي تاع الفوق راهو يهبط لهنا، جيت نقاطع له. شيا برك زعما ديروا الخير قدام الناس. اسمع خويا، صح في النية، احنا لهنا ما درناش مطعم الرحمة، فهمت؟ روح تفطر صح فطورك، روح صحتك. هاي يا عمي الحاج. كاين شوية بوراك وليدو. بوراك هذاك. صح فطورك عمو. خويا. يا جماعة، ما احنا مازال ما فطرناش، هيا لينا، هيا الله ينوركم. كنعرف واحد ياكل ساندويتش خير ما يتقال لهنا كاع. صح فطورك خويا. صح فطورك خويا. صح فطوركم. يا جماعة اللي ما داش يتقرب، هيا. هذه شربة هذه ما ديروا حساب حتى للمريض. لو كان عرفت على جال خبز وشربة ما نجيش كاع نريح في دارنا. عندك الحق، هاك الحاج شرب هاك. ميمون حبيت تربح الحسنات على ظهرنا، يربح مول النية ماشي مول الحيلة. مخ في بالي réservation تاع deuxième service. لا. الو شكون؟ وردية؟ الو وردية؟ يا الغاشي راه طايح علينا، راك تشوفي ولا؟ واه ما شكون هذه ما هذه؟ اوه والله نسيتها، والله نسيتها. بابا بابا شاد. هي صح صح. ولي باقي شي شوربة؟ خلاص والو. صحي دوك نجي دوك نجي. ما عرضتها ونسيت. شوف مخ هذاك مش على الابيض هذاك، زيدها الخبز مسكينه راه شاف دمها، زيدها زيدها. ما كاينش مشكل عمي ميمون. صح. أما على سلامتك أما، جيتي؟ لا لا ما جيتش، راك تشوف فيا. علاش يا بني وعلاش خليتني في الساحة نتاع التاكسيات حتى فشلي يا رجلو؟ فشليها فشلي. الناس في رمضان يتفكروا حتى البراني ويفطروا المحتاج، هكذا اللي يعرضوا مهمتهم. Justement باغي نفهمك. Justement pas justement. أوردي يا بنتي، أنا راني رايحة نصلي صحة، وانت يا ربي يسترك واش ديري ديك الشريبه العزيزة، بالك راني متوحشتها. والكروفات تاع البوراك. البوراك تاع الكروفات. هذا ما كان اسني غير كي نهضر. طاجين الحلو راكي دايرة له شوية تاع تفاح ولوز وطاجين الزيتون بالدجاج. هاي عندك القطايف ما كان عليها بنيتي تشقي روحها، راني قطعتهم. يا خي دريه يا خي، ديت من بويا غير الطاولة. يرحم والديك هذا النواش على راك دايرها.